قلنا الو. الو. رد جبلك، رد الشهم، رد الاصلي. بدك تقله للسيد عصام من دمك تطلع احلى، انه الالو تبعك على الساعة 1 تعني حياته. ومن دمي بقول لك، شايف هالغابة اللي حواليك وك نمر؟ الأسد رح ياكلك. بجهاد. قومي يا بنتي يلا. اتركني اتركني اتركني، ماني طالعه من هون انا. كيف؟ بعرف حالي كثير منيح شو عم بعمل، ما رح اترك جبل لحاله مع هالكلب. روح.